طبعا وصلتنا مجموعة من الهدايا المميزة من حلويات الخاصكي، حلويات الحاج مهدي الخاصكي اللي امامكم. اليوم وجهوا لنا دعوه لزيارة فرعهم الجديد في منطقة الكراده، وجابوا الهدايا الى مقر استوديو اي نيوز. طبعا الهدية مميزة جدا، فانا اريد واحد من الضيوف يقوم يفتح يشوفنا. انا بدور تصميم الهدية. بدور اسم بدور. اعطيني من السماء، من السماء. قوم شوف هديتك. لا بدور استريح انا. ان شاء الله، لان انا بدي استعرض هذا الدكتور. من السماء اعطيني هذا الدكتور، اوزعهم. ايوه، الساعة 9:45 المباراة. اشكرك حبيبي، بارك الله. علي نوري تفضل. خلي اريد من السماء. مالت علي نوري. علي نوري خلني اطلعها برا. تعال خلينا نعرضها، تعال علي. بتعرضها. اي حبيبي تفضل. انا اعرض. خالد الحدي. استاهل. بس اثقل واحدة، لان من بينكم الله اعلم ليش، بس اثقل واحدة صراحة. طابوقه فيها طابوقه. طالع الصورة، طالع الصورة. قرب قرب هذه، قرب هذه. قرب. اثقل واحدة اللي باسمي. طابوقه طابوقه. ابو سلطان عليك ابو شوية. هذا هيثم الزين، هيثم الزين. شوفوا الصورة يا جماعة، شوفوا الصورة. يا هي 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 كفو. كل ما يطلع صراحة. اوه، ما راح تصورني يا اخي. صراحة مفاجأة جميلة جدا. يستاهلون يستاهلون والله صراحة. يعني في صور؟ ها؟ صور هذه. خلينا نشوف. جايب لك انا اياه، تقول لي هاي الصور شنو؟ عليش جايب لك انا شو اسمه؟ ما دراني يا اخي. اهلا وسهلا بقدومك. افا والله شيء فاخر. اي والله صراحة. اقول شباب اعطوني كاميرا. لا خلوها شباب على الكل. ها؟ اي والله صراحة قواهم الله. ابو داوود، ابو داوود يا شباب، بارك الله فيكم. اي والله صراحة قواهم الله. ابو داوود، ابو داوود يا شباب، بارك الله فيكم. من داوود. بارك الله فيكم. شنو هالصورة الحلوة هذه يا ابو داوود؟ الله الله الله. لا لا يستاهلون الربع. اي والله، يعني هذا الخشب يظل طول الوقت. اي الصندوق. انا بعد صورتين ترى. صدق؟ اي عندي باكيتين. تستاهل عنكم. ها؟ تستاهل تستاهل. مسامحة مسامحة بس يعني. تستاهل لانه متميز. شنو عمار علي ما دازيله؟ لا لا لا، موجودة خطيه. وينها؟ موجودة موجودة. انا عندي الكنترول، انا هديتها للكنترول. يستاهلون. بس على نور، عذبت على نور، كله على نور. تفضل حبيبي على ابو حمد. ما شلنا على نور هني. بس انا صورتي ما اعرف ايش بيها. بس انا صورتين بس علي. ها؟ شوف للعين والله. يا ايش فيكم انتم يا ترى؟ عطى هديه حق على حق ابو علي. عتب هذاك عتب. صورتي ما اعرف ايش بيها، فوتوشوب صايرة ما اعرف. ليش؟ حلو حلو ما شاء الله عليك، جميل. لا زين زين. كل زواياك يطلع بيها يعني؟ الاصل عندك اجمل يا علي. لا حلو. لا حلو حلو، خوش صوره. تحس شاعر وبيت شعر جنبه. حلو. شكرا طبعا للاخوان في حلويات خاصك الخاصة. طبعا دازينا كارت جميل. وكارت ذوق حلو، وكاتبين به السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحية طيبة من إدارة حلويات الحاج مهدي الخاصكي فرع العرصات لكم ولضيوفكم، كما نرحب بضيوف العراق جميعا ونتمنى لكم مزيدا من التقدم والرقي خدمة للعراق الحبيب. إدارة حلويات الحاج مهدي الخاصكي فرع عرصات الهندية. شكرا شكرا لكم على هاي الهدايا وهاي الدعوة المميزة وفرعكم المميز. جميل الصراحة. أنا يعني صراحة اليوم تفاجأت بالمعرض الجديد، قالوا لي تقريبا خلال الشهرين.